سلام. اليوم بغيت نشارك معكم واحد الفيديو جديد، كنتمنى يعجبكم. اليوم صايبت ركن ديال الصالات بسيط جدا، ماشي مهم شنو دير فيه ولا يكون غالي ولا يكون حاجة، المهم هو تكون بلاصة كترتاح فيها وتكون الصلاة ديالك تكون مخصصة للصلاة، كتحس بواحد الاحساس زوين وكتخليك انك تجي تصلي فيه وكيكون زوين، احساس زوين. كنتمنى يعجبكم. انا هنايا هاد البلاصة كنت مرة كندير فيها هكا جليسه، مرة دايرة فيها table à manger، كل مرة شنو دايرة فيها. هاد المرة كنت ندير فيها ركن ديال الصلاة وجات فكرة زوينة عجبتني وجات مريحه. هنايا كنت درت واحد الموكيت كان عندي حطيته بحال هكا، وانايا ما درت حتى شي حاجة شريتها ولا شي حاجة كانت عندي، كلشي درتو بسيط. كانت عندي واحد الكرتونه غلفتها بواحد الثوب، نفس الثوب نفس اللون ديال السجادة ديال الصلاة، باش يكون عندي نفس اللون، يكون داكشي يكون الالوان متناسقه. كنتمنى يعجبكم. وهاد الافكار تقدروا ديروهم اي حاجة عندكم، شوف بالضرورة تكون عندكم كرتونة كبيرة، ممكن تكون كرتونة صغيرة، ممكن ديروا بالكرتون تقطعوها هكا، تكتبوا الديكورات، بزاف ديال الاشياء الا بغيتو نشاركها معكم. انا هنايا درت داكشي بسيط جدا واقل حاجة يعني هي اللي محتاجينه. هنايا انا جبت القران، هذا القران صغير وتقدروا ديروا قران كبير اللي يعجبكم. انا كيعجبني هذا صغير، فاش كتجي في الصلاة كنهزو كيجيني سهل. انا جبت الملابس ديال الصلاة، كل واحد وشنو عنده. انا درت اكثر حاجة بسيطة، ما بغيتش نديرهم بزاف نكلف على راسي ونشري شي حاجة اللي نحط فيها ولا نعلق فيها ولا خصني نشريهم، قلت نحطهم بحال هكا. المهم يكون عندي بلاصة فين نحط الملابس ديال الصلاة. هنا كان عندي واحد الديكور ديال هذا الفانوس، قلت راه غادي يجي زوين مع المسجد وحطيته هنايا. هنايا واحد الكتوبه عندي زوينين كيعجبوني نقراهم، حطيتهم حتى هما حدايا. وهاد هادو اللي كنجلس عليهم في الكراسة، حيت ما عنديش شي حاجة اللي نحط فيها في الارض، بغيت ندير جليسه في الارض ودرتهم هما. درت وحده هكا نتكا عليها وحده نجلس عليها. هاد جوج خديديات كانوا عندي حتى هما حطيتهم هنايا، زدتهم الديكور، بقات تجلس عليهم ولا تهزهم اللي بغيتي، كل واحد شنو بغا يدير. وهنايا درت الزربيه ديال الصلاة وصافي. هذا هو الفكرة اللي بغيت نوريكم. كيجي الاحساس زوين مثلا في الفجار ولا شي حاجة كتجي كتجلس فيه، كتجي واحد الاحساس زوين بزاف. كنتمنى كلشي يديرو، لانه كيعطيك واحد، خصوصا الا كان عندك وليدات صغار، انه كاين واحد القدسية لهذاك المكان اللي الصلاة، انه راه كاين عنده بلاصة نقية ومقاده وكنمشيو نصليو فيها. كنتمنى الفكرة تكون عجبتكم والفيديو يعجبكم. الى عجبكم ما تنساوش الاشتراك الى عجبكم الفيديو ديروا like الى بغيتو. كنتمنى هاد الفكرة يديروها بزاف ديال الناس لانها زوينة، خصوصا النساء، لان الصلاة في الدار اعلى درجه.